ضايعين، راه حنا كنهيئوا جيل شمكار. حنا واضح كنهيئوا وليداتنا للتشمكير، كنوجدوهم باش يكونوا شمكاره وشفاره وقتاله. عرفتي علاش؟ حيت اللي غيعلم ما كاينش. جلالة الملك، المؤسسات الكبرى، حنا عندنا مشكل كبير، وليداتنا اضراب وسط اضراب وسط اضراب وسط اضراب. امتى غيقراو الدراري؟ امتى غيفهموا الدراري؟ واش الدري كتعطيه كلمة قدو خميس الخميس، يعني ما كايناش جوج ديال المربعات ولا مربع ونص دايرة في صفحة. علاش؟ ما كاينش استاذ اللي غيوجهو، ما كاينش استاذ اللي غيقول لي هذا غلط. راه حنا ضايعين، راه حنا كنهيئوا جيل شمكار. حنا واضح كنهيئوا وليداتنا للتشمكير، كنوجدوهم باش يكونوا شمكاره وشفاره وقتاله. عرفتي علاش؟ حيت اللي غيعلم ما كاينش. جلالة الملك الله ينصرو عطانا الكتوبه، خدينا جوج مقررات. جلالة الملك عطانا اللغات بثلاثة نقراوهم كيفنا كيف المؤسسات. حنا مضرين ما واصلين حتى شي حاجة، ما عندنا حق حتى شي حاجة. كنحملوا لهاد الناس اللي مكلفين بهاد الاضرابات، عطاوهم حقوقهم، عطاو الاساتذة حقوقهم باش حنا ناخذوا حقوقنا. حنا ما طالبين والو، طالبين غير حقنا المدني، والو ما بغينا لا خبز لا ماكله لا حتى حاجة. بغينا ولادنا يتعلموا، بغينا وليداتنا يقراو. وراه حنا كنتهيئوا للتشمكير. راني كنوجد ولدي باش يكون شمكار، استاذ جامعي في التشمكير، استاذ جامعي في السفرة، استاذ جامعي في القتيله. وشكون المضرر؟ حنا اللي مضرين، حنا اللي عندنا الضرر. لا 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 التربية والتعليم عندهم ضرر، لا حتى شي حد. الامهات والاباء هما اللي مكرفسين. حنا الكتوبه باش شريناهم لولادنا، انا بعت تلفازتي ويلا معايا وتشوفوا. عندي الدريه handicapée، عندي الاب مريض، وعندي كاين غير الراجل اللي خدام علينا، وبعت تلفازتي باش شريت ولادي. انا اللي شريت لهم كتب، اش غندير بهم؟ ندير بهم الزريعه؟ وغيفهموني هاد الناس. اساتذة انا ما عنديش مشكل معاهم، الله يعاونهم، كيهضروا على حقهم، ولكن حتى حنا كنهضروا على حقنا. راه الضرر كاين. وجلالة الملك الله ينصرك والله يعطيك.